كلنا هنتفرج على الدوري السعودي دلوقتي بما ان ميسي تقريبا خلاص مضى للهلال السعودي، وكريم بنزيما راح نادي الاتحاد السعودي، وكريستيانو رونالدو طبعا بيلعب في نادي النصر، ولوكا مودريتش رايح نادي في السعودية بس مش عارفين ايه هو النادي لحد دلوقتي، وابراهيموفيتش كمان. اعتقد النسخة دي من الابطال حقيقي افضل نسخة في تاريخ كرة القدم. ميسي دلوقتي عنده 35 سنة او 36 سنة، وهو لاعب في نادي برشلونة الاسباني منذ سن 13 سنة. ميسي لعب مع برشلونة في جميع مراحل حياته الكروية، وحقق معهم العديد من الألقاب. ميسي حصل على 7 كرات ذهبية كأفضل لاعب في العالم، وحقق مع برشلونة أكثر من 634 هدفا، كما حصل على 4 دوريات أوروبية و9 بطولات مع برشلونة. ميسي لعب مع منتخب الأرجنتين في كأس العالم 4 مرات، ووصل للنهائي مرتين، وحصل على كأس أمريكا مرتين. طبعا ده بخلاف انه حصل على كأس العالم في قطر 2022 وحقق أهم إنجازاته. أعتقد إن لاعب عظيم زي ميسي حاليا خلاص استكفى من باريس، وأكيد هينزل يروح الدوري السعودي، خصوصا إن نادي الهلال السعودي حاطط رقم ضعف رقم كريستيانو رونالدو. أعتقد دي صفقة مغرية جدا لأي لاعب في السن ده، وخصوصا ميسي. حاليا أكيد كلنا هنتفرج على الدوري السعودي عشان هيكون نسخة من الأبطال بتوعنا، خصوصا كريستيانو رونالدو وميسي. سلام.